السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمود يا من قناة يا. اليوم جينا لكم فيديو جديد وتحدي جديد. انتو هلا مثل ما شايفين قدامكم، شايفين انه انا حاطط YouTubers. Okay، اللي بده يسأل شوفوا شو عم بعمل، انا عم بعمل تقييم ال YouTubers. Okay، وجاهزين. هون عنا اسطوري ممتاز، يعني هيك يعني نص نص تقريبا، جيد وهيك يعني، وما اعرفه ما تعبر، يعني مش منيح ابدا. Okay، انا ما حاملهم كلهم، وفي ناس اللي ما بعرفهم بحاملهم. Okay، انه نص، مش كل ال YouTuber انا بحضر، ما بيكون عندي وقت. Okay، حنبلش، انا مخلبطهم. Okay، حنبلش بسحس. سحس هو YouTuber، شو YouTuber بياكل اكلات، وانا يعني لما اشوفه عم ياكل انه بشتهي كتير، بشتهي يعني بشتهي، وانا يعني كتير بحبه، وبحطه تقريبا هو ايش صار، ايش صار، بحط لا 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 لا، ليكو ليكو انا بحطه. وينه؟ هاي ليكو. لا والله، إذا حطه ممتاز. Okay، ممتاز ممتاز ممتاز، انه شيء يعني نص نص، بس والله عاشقه لانه محطيته ممتاز، عشان ممتاز يعني عشان نص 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 نص، ما كتير امراتهم بحضرها. Okay، هلا عنا عائلة بدر. عائلة بدر بهنيهم كتير كتير على الاشياء اللي عم يعملوها، وحياة الله انا كتير بحبهم والله العظيم. واكتر شي بيناتهم مجودي، يعني مجودي اكتر شي يعني بضحك. Okay، ححطهم لهول على okay، على مع جيد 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 منيح، جيد كتير، شي منيح، شي منيح جيد. اوه بعد فيه، بعد فيه لك اي، يلا ما عليه ما عليه، ها محاملهم كلهم. Okay okay، هلا عنا هذا عائلة مشيع. يعني عم بنزلكم لانه انا في اشياء كان بدي احطهم بالدور بس ما كان في وقت. عائلة مشيع هن عائلة يعني بتعمل تحديات و يعني كتير شي منيح. بس انا كنت كان احلى YouTuber عندي، بس هالايام يعني بطلت احضرهم لانه يعني صار في شي يعني هيك. ححطهم انا جيد. Okay، بس والله هي كتير كتير يعني عم هيدا، واكتر شي يعني يوصف لانه بهالعمر مش مستحيل بعمره ما شاء الله، مستحيل باعماره لهالدرجة يعمل سكتشات وهالقد. بس واهنيه، لا حقدر ارجع اقول اهنيه. عائلة عدنان وعادل وبوبو وحنان وأم فروحة، شلي شلي هذا الله. Okay، هاي هيدا لا عن جد والله والله، وما حدا يزعل مني، بس شوي احطهم اسطوري اسطوري اسطوري، لانه والله العظيم هذا كتير بحبهم، كتير كتير بحبهم يعني، وبحضرهم كتير وما في قاطع فيديو عنهم. Okay، هلا هيدا. Okay، هيدا لا لا مش بس شو بحطه انا هون هيك عشان يطلع. Okay، هيدا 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 بحطه مع مين؟ مع عمر، لانه هو يعني هو يعني مش كتير انا زيادة بحضره، بس. بس بحبه والله، بحبه والله بحبه. Oh my God، ححط هيدا، ححط الاسطورة الكامل، حط الاسطورة الاول ابو فلة. والله العظيم يا ابو فلة اذا انت عم تشاهد الفيديو، والله العظيم مبروك. ما بعرف قد وصلت، بس مبروك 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 مبروك. هاي 3 مبروكات جيد. وما شاء الله ما شاء الله. اذا انت عم تشاهد على الفيديو حضرنا، اذا عم تشاهد على الفيديو حط like، والله حط like، حط like، حط like. Okay هلا حنحط نور ستار. نور ستارز من اشهر الناس ما شاء الله، من اشهر الناس على اليوتيوب. فاتت على اليوتيوب، فاتوا فيها عائلة مشيع، رجعوا فاتت سبب فيهم، كسرت الدنيا شافها ما شاء الله، يعني ما شاء الله، ما اقول له ما شاء الله. Okay نور ستارز مشهورة كتير ما شاء الله ما شاء الله، مشهورة كتير. وهاي تنحط، انا على فكرة والله بحبها، بس انه ما مش ما ما, ما زيادة بشاهدها، ما زيادة بشاهدها. Okay هلا هيدا باري تيوب، وينه باري تيوب؟ Okay هون. Okay باري تيوب هو من الناس اللي اشهروا، بس في ناس يعني طبعا عم بيقلدوا، في كتير ناس عم بيقلدوا مثل ابو الروب، مثل هول العالم. وباري تيوب انا ما كتير بحضره، ححطه جيد، بس اليوم حضرت له فيديو بيعقد بالمونتاج ما شاء الله، بعقد. Okay باسل stop stop stop، شو stop stop؟ ما بعرف اذا عم اقول صح، ما بعرف اسمه اذا عم اقوله صح، بس باسل stop كمان كمان كمان. لا لا هون ليه؟ لانه انا كنت شاهده عم اجت سنة ضلوا من زمان ما صور، عم رجع اجا بس بطلت احضره، ما بعرف ليه. سيتو عم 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 بهالسنوات فتت بمطاري خير. Okay يعني انا بحبك، واذا المشاهد بحبك خلاص. Okay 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 وقتها شي واحد تاني، واحد تاني. Okay oh my God، خلاص قصة كلها، قصة كلها. على فكرة انا عم فتشكم على ناس، okay عم فتشكم على من عم فكر، عم ما بعرف احكي، عم فتش لكم على ناس. Okay هولي سعود وهول وهولي سعود وعبد الله وهولي وهولي، ما كتير عاوز اساميهم. وبدي اقول له اذا عم بشاهد سعد الفيديو، بدي اقول له مبروك، لانه صار انه ما بعرف شو صار، تخرج ولا شو. بقول له مبروك، انه والله بس كتير حلو، كتير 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 بسطر ما شاء الله، بسطل بسطل ما بيسطر، بسطل. Okay حط شفا هلا، شفا. Okay okay شفا. في ناس كتير من الاطفال تحضر وهذا الشيء، انا حاعمل عنه فيديو، بس انه هيدا انا المحتوى اللي حاحكيه عن شفا ما لإلي، بس انه حاحكي شفا هي عملت غلط كتير كبير، وهي لازم كانت تكشفه وتعمله، بس هي ما عملت شي، كملت حطت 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 M&M's بمناخيرها. بدينيا. هيدا بيسبب للأطفال إنه مثلا استغفر الله تزوجت وهي صغيرة. شو هيدا شو هيدا لك شو هيدا بدي افهم. وأحطك بالآخر شيء اللي هو ما أبدا أبدا أبدا. لا إنه هي قوية، أنا قوية، بس يعني أبدا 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 لازم تكتشف غلطتها بقى. okay okay خلينا نحط هيدا سيد. سيد هو من أشهر ال YouTubers العربية. okay سيد هو كتير ما شاء الله مشهور، يعني وصل بظن هو التاني على اليوتيوب ما أعرف، بس إنه كتير ما شاء الله وكتير أنا يعني أنا بيعزنا. وجت سنة وجت شهر مرات مرات عم بحضره مرات يعني، ولا وفيديوهاته ممتعة يعني والله ممتعة كتير. بس نحط like جيد لأنه بطلت يعني شوي يعني عم بحضره. okay okay شو كمان بعد؟ okay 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 يلا نسيت اسمه، شو هيدا؟ نسيت اسمه. حطوا براسكم انه ما كلهم حاعملهم، حيصير في شو بيقولوا له، round 2. okay يعني محملهم كله هول. okay okay هيدا ال YouTuber، ال YouTuber ال gamer. okay هنا ما شاء الله عنده محتوى بسطل، وانا بيعجبني كتير محتوى يعني حلو كتير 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 حلو. بهني كتير، اهنيك. okay مين في هون؟ نعس. okay نعس نعس نعس. okay نعس. okay ناس، انا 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 شخصيتي وهيدا تفكيري الخاص. okay انا انه انا يعني ما كتير انه موقعك يعني ما كتير over، بس والله انا بحبك انا، بس انا ما بحب، مش ما بحبه، بس انه ما بتابعه ولا شيء. okay فححطه يعني هون. خلينا ساكت. okay خلينا ساكت لانه ما فيرفول فيرفول. الله فيرفول، مين بدي يحكي مع فيرفول؟ okay فيرفول وراه اثنين، لا وراه ثلاثة وبس. okay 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 فيرفول من المحتويات اللي انا بتعجبني وحلو، بس انا يعني ما كتير بتابعه، بس والله العظيم كتير حلو كتير حلو بعرفه انا. ويا فيرفول اذا عم تحضره سلم لي على صلوحي، لانه بكل ما احضر لك فيديوهاتك اكيد بده يكون معي صلوحي ليفرطني ضحك. okay بحطه ممتاز ممتاز للشخص. وهلا بحط بعد شخصين، لا ما حيكون في round بظن، ما بعرف. oh my God ثلاث شخصيات، ثلاث اشياء، ثلاث اشياء، وهيدا وهيدا وهيدا، لانه كتير بحبه كتير بحبه كتير. وينه؟ إلى يا معلم. يلا بنحط قبل بندريتا. ضاع بندريتا كمان. لا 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 لا. okay. عمر هو من الناس اللي انا بعشقها. okay، وعمر والله العظيم كتير بحبك وأهنيك، وحضلني أقول لك أهنيك أهنيك أهنيك، وححطك بال الأسطوري، إنه أنت يا حبيبي، أنت يا حبيبي دايما بتمرن. لا ولا دي يا حبيبي اللي أنت بتقول لا أنا ما بتزبط معي. أنت يا حبيبي غلطت. okay، وين بندريتا؟ وين بندريتا؟ بندريتا، بندريتا ضاع للأسف. بندريتا راح أي بندريتا. okay okay، بندريتا من الناس اللي كتير أنا بحبه، وضحكته تضحكني، وفيديوهاته تضحكني، وغمزاته اللي بمرة حلوة بتضحكني. وقد ما هو بيضحك وما بحب البكاء، نزل فيديو انه وصل المليون ما بعرف قد ايه، وبدل ما عم هو عم يبكي عم يضحك. okay، يعني كتير بحبه انه الشخص انه ما بشوفه بيبكي، وانا ما بحب البكاء بس دايما ببكي. okay، هلا شونج بونج، انا طبعا بعيط له وما ما مش مايل انه عم بتمسخر اسمه شونج بونج، ليلو جوز معي. وانا بعد اليوم اللي بده يسأل شو خاص يكتب لي بال comment، كله يكتب لي بال comment شو خاص، انا عندي شو خاص. بضحك ولا بضحك. okay، شونج بونج إني من الناس اللي انا بحبه. okay بحبه، بس هحطهم بالمونتاج، بالمونتاج. هاي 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 مونتاج، ايه مونتاج ممتاز. okay، هلا حط اللي هو اللي قبل الاخير. حظك كتير المقطع. وين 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 مين كان مد؟ مين كان مد؟ ايه ده؟ okay، الغير هيدا من اشهر الناس اللي انا بحبهم. كتير حلو، كتير حلو. لا أسطورة، يعني أسطورة، يعني بوم. خلاص كسبت. okay، وهيك بكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنسوا تشتركوا و subscribe، ويلا peace.